السلام عليكم حبابي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ ان شاء الله يا ربي تكونوا بخير وعلى خير. فيديو جديد. هذا النهار غادي نوجدوا واحد الحليوه هنديه كتجيب غيمه لذيذه اقتصاديه، كيف ما شايفين مكوناتها بسيطه وكتجي المذاق ديالها رائع. كيف ما شايفين هادو هما المكونات اللي غادي نحتاجوهم في هاد الحليوه اولا هاد الحلوه الهنديه. كيف ما شايفين عندي كاس نتاع الحليب بودره، عندي نص كاس نتاع الدقيق، عندي ربع كاس نتاع الزبده دائبه، عندي معلقه صغيره نتاع الخماره ديال الحلوه، وغادي نجمعوها بالحليب الدافئ. كيف ما شايفين غادي نفوتوا نخدموها على بركه الله. حاجه حبابي نجيبوا شي حاجه فاش غادي نخلطوا هاد المكونات. غادي نديروا كاس نتاع الحليب ديالنا، اي كاس تعبروا به تكملوا العبارات. غادي نزيد عليه الزبده كيف ما شايفين دائبه، بسم الله. وغادي نزيدوا عليه نص كاس نتاع الدقيق الابيض بطبيعه الحال راه مغربل، وغادي نزيدوا عليه هاد المعلقه الصغيره نتاع الخماره ديال الحلوه، بسم الله. غادي نخلطوهم مزيان. وغادي نعجنوهم بالحليب دافئ كيف ما شايفين. قداش ما هزت لكم الحليب، يعني الحليب بدون كيما نقولوا بدون عبار، قداش ما هزت لكم. وإلا جاتكم الكميه قليله فيكم تضاعفوا المقادير. عاود ما ديروا كاس واحد نتاع الحليب بودره فيكم ديروا 2 كيسان. عاود ما ديروا نص كاس نتاع الدقيق فيكم ديروا كاس واحد نتاع الدقيق عفوا، هكا. وكيجينا القوام كيف ما شايفين بهذا الطراوه. هذا راه في الساعه كيتعجن، وكذلك ما يحتاجش ندلكوه ولا نعجنوه. هكا كيجينا بهذا الطراوه هذه، بسم الله. كيف ما شايفين غادي نخليوها ترتاح واحد شويه، نغطيوها نخليها ترتاح واحد شويه، وغادي نفوتوا نوجدوا القطر فاش غادي باش غادي نعسلوها. هنايا غادي نصاوبوا القطر. عندي هنايا كاس نتاع السكر حبيبات كيف ما شايفين نفس العبار، غادي كاس نتاع الماء كيف ما شايفين، الكيسان راهم قد قد نفس العبار نتاع السكر، نفس العبار نتاع الماء. عندي هنايا حبيبات نتاع الهيل كيف ما شايفين 5 نتاع الحبيبات نتاع الهيل، غادي نديرهم على البوطه حتى يبديو في الغليان. من بعد غادي نزيد عليهم هاد شويه نتاع الليمون كيف ما شايفين، اولا هاد الشريحه نتاع الليمون غادي نزيدها عليهم. غادي نخليه يتبخ 5 دقائق، وغادي نطفي عليه القطر ديالنا غادي يكون واجد. غادي نديرو على النار دابا. بعد ما خليناها ريحت العجينه ديالنا تقريبا واحد الربع ساعه بيناتهم ما درت هذاك القطر. دركا غادي نفوتوا نكور نعملوا منها هكا كويورات صغار كيف ما شايفين، الشكيه اللي كتبغيوه نتوما. انا غادي نديرهم صغار شويه، ما غاديش نكبرهم. غادي نمشي بهذه الطريقه حتى نسالي هذه الكميه اللي عندي تاع العجين. انا حبابي درنا الزيت يسخن لينا هكا في الكاسرونه اولا المقله. غادي نجيبوا الحبيبات ديالنا بعد ما كورناهم هذا الشكل هذا، وغادي نحطوهم هكا في الزيت يتقلاو. الزيت تكون سخونه كيف ما شايفين. غادي نديرهم كاملين هنايا في الزويته حتى يتحمروا لنا، يولي اللون ديالهم ذهبي ويتحمروا لنا مزيان ونحيدو. انا حبابي من بعد ما قليناها كيف ما شفتوا في الزويته هكا تتحمر لينا اللون ديالها. حاولوا تنقصوا النار بزاف مزيان، تكون النار خافته، حيت في الساعه كتحمر كيف ما شايفين. النار تكون خافته باش تطيب لكم من الداخل ومن برا. غادي نهزوها كيف ما شايفين بحال هكا، وغادي نديروها هنايا في القطر اللي وجدتها انا وياكم كيف ما شفتوا درتو هنايا. غادي نخويها كامله نديرها هنايا في القطر ونخليها تشرب مزيان مزيان. شوفوا لي على جمال، شوفوا لي على جمال. هيا حبابي الحليوه ديالنا من بعد ما خليتها حتى تشربت القطر مزيان وصفيتها من هذاك القطر كيف ما شفتوا كتجي هكا على هذا الشكل هذا. درت ليها شويه نتاع الكركاع من الفوق هكا، شويه نتاع اللوز اولا نتاع الكركاع اولا نتاع البيستاش اللي كان متوفر عندكم. ما كانش متوفر عندكم ما ديروا حتى شي حاجه، فيكم ديروا لها كذلك نواد كوكو الا بغيتوا، يعني التزيين يبقى لكم على الذوق. ترشوا هكا عليها الفوق وشوفوا ليا المنظر كيفاش كتجي دايره. يا سلام. وما نقول لكمش المذاق كيفاش داير. نتوما عارفين اي حاجه فيها الحليب بودره كيجي المذاق ديالها زوين، كتجي معلكه والمذاق نتاعها اكثر من رائع. فيها ديك النسمه نتاع الهيل، كتجي غيمه زوينه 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 لذيذه. مكوناتها كيف ما شفتوا بسيطه وسهله توجد معكم بسرعه، كتجي غيمه اكثر من رائعه. غادي نفتحوا شي وحيده ونشوفوها كيفاش كتجي من الداخل، بسم الله. يا سلام. شوفوا شفتوا كيفاش كتجي دايره من الداخل، كتجي فريمه اكثر من رائعه.
واحد المذاق فيها، واحد اللذه فيها، ورطبه رطبه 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 ومشربه داك القطر. فيكم كذلك ديروا لها غير العسل الا بغيتوا العسل، يعني ما بغيتوش كاع تصاوبوا القطر فيكم ديروا لها غير العسل، كتجي فريمون اكثر من رائعه. نتمنى ان شاء الله تنال الاعجاب ديالكم. ولا هنا حبابي غادي نكون وصلنا لنهايه الفيديو. ما تنساوش تشاركوا في القناه، ديروا جيم لا فيديو اللي عجبكم، تفعلوا زر الجرس باش يوصلكم كل جديد. من هنا حتى الفيديو الجاي نقول لكم تهلاو لي فراسكم بزاف بزاف بزاف، ونشوفكم في الفيديو الجاي ان شاء الله. بسلام عليكم.